صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراح
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين